في عالم مليء بالاضطرابات والأمور اللي كتستفزك من ظروف وأحداث وأشخاص، ولا من الواجب على كل واحد فينا ياخد بعين الاعتبار كيفاش يدرب راسو على ضبط النفس. ضبط النفس ماشي شي رفاهية ولا شي هواية كديرها في وقت الفراغ، ولكن هو شي حاجة لي أساسية واللي خاصك تبذل فيه الوقت والجهد باش تنمي هاد المهارة. وسميتها مهارة حيت من المستطاع ليك أنك تنميها وتولي شخص قادر على ضبط أعصابه والتحكم بالنفس ديالو عند الغضب. هذا هو الموضوع ديالنا اليوم، نخليكم مع الانترو ونبداو. سلام، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا ولا كتسمعوا البودكاست ديالي اليوم. كما شفتوا في المقدمه، اليوم غندويو على الغضب من شتى النواحي ديالو. شنو هو الغضب، الاسباب ديالو، الاضرار ديالو، وكيفاش نتجنبوا نفعلوا لحظه الغضب. نبداو على بركه الله. اول حاجه، شنو هو الغضب؟ علميا الغضب هو بحال اي عاطفه انسانيه كدوز علينا كاملين، وكيتعتبر شعور انفعالي غير مرحب به. وهذا الاحساس كيتختلف من شخص لاخر في الشكل ديالو، الحده ديالو، اسبابه، شحال كيستمر، كيفاش كنعبروا عليه، وحتى مدى الاعتراف به. حيت كاين اللي كيوعى بالغضب ديالو، وكاين اللي ما كيقدرش يتعرف عليه. لين فالغضب راه شعور عادي، كلنا عندنا الحق نتعصبوا، ويقدر يكون هذا الاحساس صحي لينا، بحال الا كان محفز لمواجهه انتهاك الحقوق والحريه وعدم الاحترام. ولكن راه الغضب ما عنده حتى علاقه بالعنف والعدوان، حيت هو راه مجرد عاطفه انسانيه. اما العدوان والعنف فهما امران اختياريان تماما. الغضب كما ذكرنا شعور عادي، كتعدد الاسباب ديالو اللي منها الاساءة والاستفزاز. فمثلا اذا شي شخص استفزك بشي كلمة او شي تصرف، هادشي كيخليك تنفعل وتعصب. ثانيا، شعور بالتهديد والخوف من الخسارة، خصوصا اذا كنت انسان متعصب. فاش كتكون مثلا في شي نقاش وباغي دير وحدك النقاش، ولكن كتحس راسك غادي في الخسارة في داك النقاش، هادشي كيخليك تستفز وتنفعل، وبالتالي تحس بشعور الغضب والعصبية. ثالثا، المتطلبات والضغط الزائد. مثلا متطلبات مادية بتحس براسك يعني انك ضعف مادي او ضعف معنوي، او حتى داك الضغط النفسي اللي كتير كيخليك تنفعل باش تفرغ دوك المشاعر ديالك كاملين في الغضب. رابعا، الذكريات. اذا كان طريق شي حاجه او شي حدث بالضبط اللي فيما كتفكرو كتشعر بالغضب، فهذا يكون من اسباب ديال الانفعال اللي تقدر تجي مثلا لشخص اخر انه بدون سبب. كيشوفك الانسان كتنفعل وما كنتش شي سبب واضح، يقدر مثلا يطرى شي حدث بسيط وانت حيت معصب من شي حاجه قديمه غتزيد تنفعل واخا راه داكشي مكيصحقش. ايضا كاين الارهاق، الارهاق النفسي والمادي يعني الجسدي. يعني مثلا الا كان ارهاق نفسي يعني كتكون عييتي بزاف الضغوطات النفسيه والمشاكل، هادشي كيخلي داكشي تراكم حتى كتفرغ داك الكومه ديال المشاعر السلبيه على شكل غضب. او الارهاق الجسدي، بمجرد انك جاك تعب من شي نشاط معين، فهادشي كيخليك تعصب وتنفعل. واخيرا كاين اسباب اللي ما غاديش تكون عند كلشي، اللي هي المخدرات والاكتئاب. تعاطي المخدرات كيسبب انفعال، خصوصا اذا كانت يعني كما ذكرنا في الفيديو الفايت هرمون الدوبامين يعني ما كانش كافي في الجسم ديالك بسبب المخدرات. يعني كنتي في حاجه انك تقوم بالتعاطي، ولكن ما كانش داكشي اللي كيعطيك داك الاحساس موجود، فهادشي كيخليك تنفعل وتتعصب. اولا الاكتئاب، حتى هذا مرض خطير واللي اذا كان فيك قد تعصب الاسباب تافهه واللي غير واقعيه في اغلب الاحيان. دابا عرفنا ان كلنا كنتعصبوا وعندنا الحق، ولكن كاين بعض الناس ما كيقدروش يتحكموا في راسهم وكيتخطاو حاجز الغضب ديال العدوان والعنف. داكشي علاش غادي نهضروا على 5 نقاط اساسيه ولا خطوات للتعامل السليم مع الغضب او مع الضغط النفسي او العاطفي واللي كيتفرغ بالغضب اغلبيه ولا البكاء ولا الغوات كاع. وباش نجنبوا هادشي خاصنا نردوا بالنا من البدايات.
هذا الموضوع مهم بزاف، وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. القوة الحقيقية ماشي أنك تعصب وتنفعل وتضرب وتهرس لما عند كاع، ولكن القوة الحقيقية هي أنك تتحكم في الغضب والأعصاب ديالك. وهاد الأخيرة راه صعاب لأنك تعصب وتغوت وبلا نتيجة، بالعكس فيها غير سلبيات. وأول خطوة باش تتحكم في راسك هي تجنب الوصول لديك المرحلة الخايبة من الأعصاب بتربية نفسك على الثبات والثقة، حيت أغلبية الأسباب ديال العصبية كتجي من طرف آخر، سواء طرف عاقل مستفز أو الأطفال مثلا. وكاين أيضا أسباب أخرى بحال الضغط المخزن وبزاف د الحوايج اللي ذكرناهم سابقا. يعني خاصك توزن راسك وتفكر بالعواقب قبل من داك التصرف اللي بلا شك كتندم عليه من بعد. فكنصحك تحاول تضبط راسك بالتدريب، بقراءة كتب على هاد المواضيع مثلا، بالصلاة، التأمل، وجرب الأشياء اللي كتهدأ أعصابك بحال الرياضة، الرقص، اليوغا، اللي كتسهل عليك أنك تنمي عضلة ضبط النفس. وكاين واحد الدعاء اللي زوين اللي كيهدئ النفس عند الغضب اللي هو: اللهم ذهب غيظ قلبي. حتى لو لا قدر الله جاتك لحظة غضب تقدر تخرج منها بسهولة وسلاسة وبدون خسائر معنوية. وكذلك فالرسول صلى الله عليه وسلم وصانا بقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللي كبح الغضب. وفاش كتستعيد بالله من الشيطان كتعطي رسالة غير مباشرة لعقلك بأن لديك مصدر قوة أسمى هو الله سبحانه وتعالى. فهنا الفكر الباطني ديالك كتحول من موضوع الغضب إلى موضوع أرقى. وتفكروا واحد الحاجة ديما، أن الغضب كينتج نتيجة تفسيرك لداكشي اللي كيطرا وماشي داكشي اللي طرا. يعني ما كيهمش شنو واقع بقداش ما كيأثر فيك كيفاش كتشوفه. يمكن شي حد يقول شي كلمة مستفزة في الشارع ما غتسوقش، ويمكن شي حد اللي قال لك نفس الحاجة تعصبك حيت انت خديتي الأمر بشكل شخصي. وهذا الشي اللي كيخليك تسير براسك نحو الغضب لانعدام الاتزان ديالك والثقة ديالك براسك. النقطة التالية هي التعامل مع الغضب المعنوي بشكل جسدي، مثلا تغيير وضعية الجسد ديالك. وهذا الشيء أيضا من الهدي النبوي، حيث وصلنا الرسول صلى الله عليه وسلم: إلى مثلا كنت معصب وانت واقف فاجلس، وإلى باقي معصب تكا. وهذا الشيء كيعني أنك كتغير من وضعية الاستعداد للتفريغ ديال الغضب إلى الهدوء شيئا فشيئا. فديما إلا كنتي معصب فكر أنك ممكن تغير حالتك عبر الجسد ديالك. يقدر قاعد تخرج من المكان اللي انت عصبتي فيه، تمشي تمشى، مهم تغير حالتك الجسدية اللي كتشتت تفكيرك على الانفعال. وكاع الطرق ديال التحكم في الغضب ما غتقولكش سير ضرب الشخص الاخر ولا قول لي شي كلمه بالضبط، لا، كاع الطرق كتدفعك للتعامل مع راسك، لان الغضب مشكل بينك وبين راسك ما عندهاش علاقه بالشخص المقابل وخا يكون غلط في حقك. فاعطينا الطرق اللي تتعامل بها مع داك المشكل بطريقه حكيمه وماشي الانفعال والعصبيه. النقطه الرابعه واللي متعلقه مع النقطه السابقه هي تهدئه النفس بزاف ديال الطرق، مثلا التنفس، شهيق زفير، أو لا العد تنازلي مثلا من 10 لواحد، بقى تعد وهادشي كيشتت التفكير ديالك على الأمر ولا المشكل اللي كاين. تأمل مثلا، حل الغضب ما هو إلا وسيلة لتفريغ المشاعر، يعني بكل سهولة الحل هو تفرغها بطريقة مختلفة وهادئة وماشي بأنك تحرق نفسك ومشاعرك من الداخل. والنقطة الخامسة واللي قليل كثر عليها هي أنك تتعلم الدرس. يعني من بعد ما دوز فترة وتكالما، يقدر يكون في نص النهار لغد ليه ولا دوز سيمانة كاع، مو أنك تكالميتي فكر مع راسك على شنو استفدتي من هداك الموقف وكيفاش تقدر تتعامل مع مواقف اللي قريبة ليه المرة الجاية. حاول تفكر مع راسك وتقول له هاد المرة ما كانش خاصني نتعصب، ما كانش خاصني ننفعل، كان خاصني نتصرف ببرودة أكثر، كان خاصني نحل المشكل بطريقة أخرى، كان خاصني مثلا نبدل وضعية الجسد ديالي. يعني كتفكر بحال هكا وماشي فيما تبقى تفكر الموضوع تبقى تعصب. لا انت عصبت ما كانش عليا نتعصب بحال هكا، لا تستفزيت بزاف، فيما تفكر الموضوع تبقى تعصب وتنرفز عاوتاني وتستفز من جدة وجديد. بالعكس الماضي خاصو يعلمك درس.
فماضي درس وليس حبس. وهذا الشيء اللي بنقول في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا استفدتم من النصائح اللي عطيتكم اليوم. وما تنسوش ان راه الغضب راه الانفعال اكثر من القياس راه مضر بالصحة بزاف، خصوصا الصحة النفسية وبالعقل وحتى بالجسد، حيت اي حاجة بسيطة كتأثر على الجسم ديالنا كامل. هادشي كان في هاد البودكاست ديال اليوم. سمحوا لي ما عملتوش في الموعد ديال النهار الاربعاء، ان شاء الله المره الجايه غنلتزم بالموعد اكثر. تلقاو في البودكاست الجاي. السلام عليكم.